السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم فيديو الحقيقة يستاهل 7 نجوم. طريقة شراء الألعاب أو التطبيقات المدفوعة بشكل رسمي، بشكل مجاني، يعني بعدها ما تحتاج أصلا ال Google Play. كثير من التطبيقات أو البرامج راح تكون حصرية. أتمنى تتابعون الفيديو ولا تنسون الضغط على الاشتراك والإعجاب، وأهلا وسهلا بكم. طبعا هاي الطريقة ما شفت أحد شارحها من قبل. طبعا طريقة هي مميزة جدا مميزة، يعني تقدر تحمل التطبيقات والألعاب المدفوعة بشكل مجاني وبشكل رسمي، يعني أكثر من التطبيقات حتى الما متوفرة ب Play Store تقدر تحملها من هذا الموقع. تابعوا ويانا بالفيديو وأتمنى تستفادون، وشاركوا الفيديو إذا عجبكم. ابقوا ويانا حبايب. طبعا ندخل هسه مثلا نشوف لنا لعبة ونشوف شلون راح نحملها مجاني. Games، هذه هي الألعاب شباب الغير مجانية، اللي بفلوس راح نحملها مجاني، مثل هاي Minecraft أو غيرها باقي الألعاب. ندخل على Google Chrome، راح أترك لكم رابط الموقع أسفل الفيديو. هذا الموقع، نروح على ال search، مثل أول لعبة Minecraft. هاي أول وحدة، ننطي بحث. هاي أول وحدة طلعت Minecraft بشكل مجاني، نضغط عليها ينطيك شرح عن اللعبة. هاي بأكثر من رابط تقدر تحملها. هسه مثل أول رابط ندخل عليه، يطلع لك هيش، ما عليك الا تضغط click here، هاي اللي بالازرق. مثل ما شفت الشباب تم التحميل او التنزيل. او مثل غيرها لعبة ثانية، خلينا نشوف مثل هاي بلونز تي دي. هاي طلعت لنا. لا not found، كتبتها غلط. هذا شباب أول وحدة طلعت هماته موجودة. يعني هواي ألعاب، هواي تطبيقات. نجرب ثالثة. هذا اللي ب4 دولار. هذا هم طلعت. هذه شباب همات اللعبة. عموما بألعاب، يعني ألعاب كلش جميلة، بالإضافة أنها هي غير موجودة على Google Play. كثير من التطبيقات. تضغط هذا اللي 3 شوارع على يدك اليمين. هذه هي مشكلته انه هو يفتح أكثر من نافذة. هنا تقدر تختار أول شي ال home، أو تختار التطبيقات أو ال games أو الثيم، هواي أمور. مثل التطبيقات، خلينا نشوف تطبيقات اليوم. هاي هي التطبيقات مال اليوم مال هذا الأسبوع حصريا. اقرأ تاريخها. بالإضافة هنا تقدر مثلا خلال هذا الشهر ايش نزلوا من تطبيقات. او برامج او العاب تلقاها هنا، او ثيمات، تختار الشهر، يعني حتى باخر تحديث ينزلهن. يعني شباب، هذا هو الشرح لهذا اليوم عن هذا الموقع، موقع جميل جدا وبيه العاب كلش جميلة وغير متوفرة على ال Google Play، والعاب مجانية وهي مدفوعة على Google Play. يعني هواي العاب راح تفيدكم ان شاء الله او برامج. اذا عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك والاعجاب ومشاركة الفيديو، واهلا وسهلا بكم.